من اقول درابون لتبع حوشاره انا اللي نفع شكر برولا وقاد شو ولا داخل ما تمني اتشابه رجلك يقر يا مال يا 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 اخ يا مان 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 اخ يا مان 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 على راب ياسف يا شاب لنا ضاب يا بربال بالاكير كوي من اقوى زرابنا لتباع وشارة حنا يلينا فشاكير برولا وقاد شو ولا تخرب تمن يا تشابي الرجل كقر يا بال يا هار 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 اخ يا من يا من يا ماهد يا هار يا هار يا هار يا هار يا هار يا ماهد اخ يا من يا من يا ماهد يا هار يا هار يا ماهد اخ يا من يا من يا ماهد يا هار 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 يا